شفت وحده بتشبه نيكول سابا عم تشتري كيف بارفان، عم تعبي بارفان، مش عارف. خلينا نسأل شو السر. جماعة تعالوا معي، ان شاء الله ما تنقص. Sorry، hi. Hi، كيفك؟ معك الحمد لله تمام، معك سمير هاشم من page Doctor Beauty. Hi. بدي اقول لك اسم الله، شو سر جمالك؟ عم بتلمع من بعيد. كثير هالسؤال، بس بقول اهم شيء ما بروح على البحر، bronzage ما في، ما بعرض skin. ثاني شيء بشرب مي كثير، اكيد اكيد كريمات، كل انواع الكريمات. اسم الله، شفتوا خذوا النصايح. كل العالم تعمل بوتوكس. عامله بوتوكس ها؟ اكيد. طيب يعني عامله عملية تجميل قبل وفيلر وهيك؟ بس منخاري والبوتوكس. اسم الله اسم الله، مخارك مرسوم رسم. ودي لي كمان شو هال look الحلو، اسم الله guys، شوفوا ثيابها شو حلوين عن جد، مرسومه رسم. انا من بعيد فكرتك الصراحة نيكول سابا، انتم عم تشتري ريحه. شبهوني على كثير ناس. يعني انت مع التجميل صح؟ ضمن حدود. ضمن الحدود، مش بدون ال over. بدون over. Wow wow، لازم تسمحوا على النصايح، تسمعون منيح. Thank you كثير لك، bye bye، nice to meet you، bye.